إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة من أخوكم عبد الرحمن العروشي. كما لاحظتم العنوان أن على السي عبد الإله بن كيران، السي عبد الإله بن كيران غنوجه لك هذا الكلام هذا direct ليك نتايا. شد غير بيديك، شد نيفك هو الأول، وشوف التبعات ديال كل خطوات او كل les décisions اللي كنتي خديتي وانت على راس الحكومه. شوف التبعات ديالها على الشعب المغربي قبل ما تخرج وتنصحوا باي شيء، فانت خارج الساحة السياسية. دابا غادي نعجب شي ناس، واحد ليهم السي عبد الاله في حلقهم. دابا غنعجبهم، دابا غنعجبكم ملي كنهضر انا هكا. لكن كما قلنا لكم، السي عبد الاله او غيره ليس رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤخذ بكل كلامه. لا، كلنا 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 على وجه هذه الارض نصيب ونخطئ، يؤخذ من كلامنا ويترك. يؤخذ بالكلام اذا كان وسط الحق، واذا جانب الحق يترك، يترك ابدا يعني ولا يلتفت اليه. الله يرحم لكم الا ما نشروا. وانا ان شاء الله عندي اليقين ان هذه الرسالة راه واصله دابا للسي عبد الاله بن كيران. السي عبد الاله بن كيران، سمع لهاد الهضرة مزيان، حيد النظارة ديالك ورجع شوية اللور وطلق قشابتك واسمع ليا مزيان. انت الوقت اللي خديتي الحكومة وكنا حنا من اكبر المناصرين لك، وشجعنا الناس باش يعطي الاصوات ديالهم، لان انت باللسان ديالك قلت حرفيا: انا هنا لمحاربة الفساد ولضمان حقوقكم و bla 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 الذي نعرفه. واحنا ما عندناش شك انك حاولت فعل ذلك، لكن لا بد لك ان تعترف انت كذلك انك لم تنجح في كل شيء، بل بعض الخطوات التي اتخذتها انت السي عبد الاله بن كيران كانت سبب في تعاسة المجتمع، وكانت مصيبة على المجتمع والشعب المغربي. فتحريرك للمحروقات هذه بادرة طيبة، وكنا حنا فهمناك اش بغيتي منا، لكن المعلم عليك مسؤولية غتلقى بها الله سبحانه وتعالى. وانا انصحك، لان انت دائما كتخرج علينا بتسبيحة وكتخرج علينا بقشابة، والجلسات ديالتك كلها غير مع الفقهاء وفي الموتى، بحال كتوجدنا نموتوا. حنا راه مازال باغيين نعيشوا المعلم، الموت ان شاء الله راه غادي نلقاوها، وكنحاولوا باش نعملوا شي حاجة دابا الان اللي نلقاوها في الموت. وانا انصحك كما كذلك السي عبد الاله بن كيران، انت لما عملتي هذا التحرير ديال الاثمان ديال المحروقات، كان الهدف ديالك الاول والاخير هو ملء صندوق المقاصه، وملأتيه المعلم، ملأتيه. لكن في الجانب الثاني لم تحرص على تفعيل الادوات او الاليات التي تضمن الاثمنه والحد الاقصى للاثمنه، المنافسه. لم تحرص، لم تفعل. راه هذا كلام سي بوانو، يعني كلام سي بوانو ضد الكلام ديالك، رغم ان الجانب ديالك ديال اخذ القرار يعني سليم، وحنا فهمنا علاش درتي هذه الخطوه. لكن المعلم انت يا بقيتي ركزتيها في الصندوق ديال المقاصه، او غير عمر عندك انت ب 56 مليار، ما بقيتيش تسوقتي الاخر، خليتي الشعب المعلم ضحية في يد هادوك الشفاره واللصوص والبانديه اللي كتسميهم انت التماسيح والمسائل. خليتي الشعب كله عنقو في يد هادوك، وتخرج علينا اليوم وتقول لنا بهذيك النظره، بهذيك الطريقه، ديك الدرويشه، ديك الصوفية الدرواشيه: لا، انا كنصحكم وراه ما عندكمش حق. وانا ما كان انا كنتفهم انكم تقاطعوا الماء سيدي علي وتقاطعوا افريقيا، ما كاين حتى مشكل، انا كنتفهم هذا. علاش كتفهم هذا الشيء السي عبد الاله؟ علاش كتفهم غير المقاطعة ديال سيدي علي وغير المقاطعة ديال افريقيا؟ وهذا لا يجوز المعلم، ولا هنا هوى سياسي، ما عندكش مصلحة ديال الشعب، يعني هذا يخدم الفكرة السياسية ديالتك انت. كنا نتعشم فيك ان يكون موقفك شوية معتدل، وما تجيش تخرج علينا انت وتهضر معنا بحال انت الامر الناهي. المعلم حنا تعاطفنا معاك الوقت اللي كنتي مع الحق، والا غادي تجانب الحق المعلم راه بحالك بحال اخنوش، بحال اي واحد، ما تنفعناش وما تصلحش لينا. حنا المعلم فاش كنتحركوا كنتحركوا لمصلحة الشعب. انا اتكلم على نفسي. وأرجو من الله أن الأغلبية الذين مثلي يمثلون هذا الجانب أو هذا التيار. نريد الإصلاح ما استطعنا ونريد الخير لهذا الشباب بغض النظر. حنا راه كنقولوا دائما وابدا، حنا ما عندناش المعلم مشكل شكون يزيد قدام ويصلح البلاد، يكون الفكر ديالو ولا الفلسفة ديالته كما كانت، ما عندنا غرض. ها المهم يصلح الشعب، يكون في مصلحة الشعب، المهم يحارب الفساد والرشوه اللي هلك البلد، اللي هلكات البلاد ديالنا، يحارب هذوك اللصوص، هذوك البانديه. انت ما شاندناك قوة الا انك كنت تتكلم بهذا اللسان، والحق من لا يشكر الناس لا يشكر الله، وجزاك الله خيرا على خطوات كثيره. لكن المعلم راه المسؤولية التاريخية امام الله سبحانه وتعالى، والله ما تسلك منا، والله ان الله محاسبك، لانك عمرتي الصندوق ديال المقاصه وما حرصتيش على ان المعلم المنافسة والاثمنه وكذا تكون محظيه كذلك، ما فعلتيش الادوات والادوات. وهذا القرار هذا وهذا القانون خرج المعلم في 2013، وانت في هذه الحكومة هذه السنين كلها المعلم، قبل ما يبلوكيو كيديروا لك العصا في الزرواطه في الطوموبيله في راسك وكذا، وتمشي تعطينا اتساع. ما تخرجش علينا دابا باش تمسكن علينا، ولا كانت ديك اللعبة بحال القضية ديال القيد. ومع من خرجتي؟ خرجتي مع شوف تيفي. حتى القضية هذه ولا على علامة استفهام كبيره. حنا شوف تيفي حنا المعلم قاطعينا، كلشي كيقول لك ما عندناش مع ديك العما تيفي، فهمتي؟ باعت الماتش وتورقات، وهي اللي خارجه كدير معاك الحوار وانت قبلتي. معلم هذا طعن، هذا طعن للشعب الذي جعل منك ما انت، لان الكلام ديالك المعلم راه يستطيع يقدر يقولوا اي واحد. انا والله قسما بالله وانا صايم الله تنقدر نقول كلام احسن من ديالك ب20,000 درجه ها المعلم، لكن هذا لا يعفيه المعلم، ما لا يعفيه. انت يا ما كبرتي غير بالشعب وكبرتي بالجهال بحالنا حنا اللي وقفوا عليك وصدوا من الظهر ديالك. المعلم راه ما كانوش معولين عليك تنجح في الانتخابات ديال 2017. راه الضحايا ماشي ضحايا، الناس بحالنا هما اللي جعلوا منك شخصيه. فما تجيش المعلم دابا والدور وتعطينا بالظهر وبدا دير لينا ديك المعبه ديال المصلح الاجتماعي وبغيتي الخير. وانا غادي نوصيك شي، انا والله العلي العظيم انت كيف قلتي هذيك السيدة جات لعندي واحد السيده. انا علاش كنقول لكم هاد الهضره؟ الاطي شحال كنكره انا هاد النوع، الطريقة ديال الهضرة ديك الدرواشه، بنادم كيدروش باش كي يذبحك من هنا لهنا ويدير عليا ديك اللعبة ديال الورع. المعلم الورع والايمان الله اللي كيعلم بها. حنا جينا واقف صحيح، بغيناك تهضر معنا direct، ما تجيش تدروش علينا. راه كلكم كتدروشوا علينا، عيينا بهذا التدرويش. بغينا المعقول، بغينا رجاله، فهمتي، الصوت ديالهم واضح ويشوفوا فينا، ماشي ما قادرين حتى يشوفوا في الكاميرا، كيديروا واش لي هذاك كيتمسكن عليا ويقول لي لا. انا علاش كنقول لكم انا هذا الكلام؟ لان واحد السيدة عندي في الدار جات قالت لي، واحد السيدة مسكينه عندها جوج البقرات ولا بقرة وكتبيع الحليب وكتربح منه غير 30 درهم في النهار، وهذيك 30 درهم في النهار هي السبب ديال الرزق ديالها. السي عبد الاله صيفط لي العنوان ديالها وانا غنتكلف هذيك 30 درهم ديالتها. كي جاتك؟ كنت كنتسنى من المروءة ديالك، لو كنتي راجل بمعنى الكلمة كما كنا نظنك، انت تتكلف بهذيك السيده. 30 درهم فاش جاتك نتايا؟ حسبها 600 ريال، ضربها المعلم في 30، راه غير 18,000 ريال. والله العلي العظيم انا نتسناك كون كنت راجل بمعنى الكلمة وفيك المروءة والرجوله، والله تتكلف بهذيك 18,000 ريال. واللي عرف شي وحده بحال هاد السيدة هذه كيتكلف ليها بالمصروف ديالها. وانت المعلم فاش غتجي؟ راه عنده راه ما شاء الله عندك اللي يتحرق ما يتم. يلا تهلا في هاد السيدة وكون في المستوى. انت اللي باغي تعاون الضعيف وكذا، ها هي جاتك مباشرة وليتي ملزوم بها قدام الله سبحانه وتعالى، وتجي تحطها لينا حنايا. انا مسكين كنربح كاع 10 المليون. شي هذه نفس الهضره، هذه الهضرة هي اللي حاسبوك عليها الناس. وفين هي المروءة والرجوله السي عبد الاله بن كيران؟ فين هي؟ انت راجل انت؟ والله لا، والله هذا قسما بالله اسقطك من عيني. كاع ما تفضحها كاع العلان وتجي تبغي تاكل لينا المخيخ ديالنا. للاسف كلكم كتحترمونا، كلكم ما كتشوف، كلكم كتحبوا. شوف سبحان الله العلي العظيم، والله لقد قالوها في الماضي: اذا اعطيت لانسان اكثر من حقه فانه يجازيك باعطائك اقل من حقك. هذه الطريقة ديال الكلام ولا كذا كتحبوا راسكم نتوما صافي دخلتوا للجنه، ان المعرفة كلها في يديكم. لا المعلم، ردوا البال، الكلام ديالكم كله ميزان، والله لا يحق الا الحق. ورحنا المعلم نعرف الرجال بالحق ولا نعرف الحق بالرجال. اذا جانبت السي عبد الاله نحن اول من يقومك، ورغم ذلك. والله العلي العظيم وانا صائم اني احبك في الله واشكرك جزيل الشكر لانك احييت السياسة وكذا، لكنها كلمة لا بد لها ان تقال حتى نربيو هذوك الناس اللي كيبداو غير يسبوك. هذا كيقول لك انت كتعاطف مع السي عبد الاله وكذا، وكنشرح لهم ديما، انا كنقول لهم تنتعاطف مع الحق، لان الرجل كان مع الحق ولكن ما خلاوش يخدموا ولا كذا. وها انتم رايتم، انا ابرهن لكم ان الذي اريد منكم وهو شوية ديال الاعتدال، يكون عندكم شوية ديال الوعي انكم كلكم تريدون المصلحة العامه. المهم المعلم، المهم هو الخير لهذا الشعب ومصلحته بغض النظر عن من يتقدم. احنا ما عندناش هنا العاطفه، الحمد لله 100% قاعدة واسلامية محضه، نعيش لله ونموت لله ونحب في الله ونبغض في الله. لكن في الحياة المدنية وكذا، من يشتغلون معنا نقيمه بعمله ليس بفلسفته او مذهبه او كذا. هذا لا يهمني انا في شيء، لان حتى عمر رضي الله عنه وارضاه كانوا عنده فارسيين وكذا، مجوس كاع هما اللي كانوا كيخدموا في البلاط، في الادارة وكذا. احنا ما عندناش مشكل، اللي يخدم البلاد يزيد واللي ما يخدمش البلاد والله ما نتعاتقوا معه، والله واخا يكون خويا ولا با. وراه الذين يعرفوني وراه اخواني واخواتي يعلمون ان هذا هو طبعي، والحمد لله وانا صائم والله لن القى الله الا هذا. المعلم شوف، رانا قتلت لكم، انا والله لن اكون محامي للظالمين او الخونة ولا اللصوص ابدا. انا صوت الضعيف اينما كان، والله ابو واخا يكون حتى في اسرائيل، الا كان ضعيف غادي نعاونو، لان هذا هي خلق المسلم، فهمتي؟ يكون نيبالي، يكون مجوسي، يكون اي شيء، وكان عنده حق، والله انا اول من اطالب بحقه وادافع عليه. المعلم راه المسلم هذا هو السلوك ديالو مع الحق اينما ظهر. والسي عبد الاله لقد جانبت الحق، وان كنت اتعاطف مع الفكرة اصلا، لكن ليست هذه الخرجه. كنا بغينا نشوفوك شي خرجه على 17 مليار اللي عندك الشلد فيها. المعلم انت مسؤول على ديك 17 مليار اللي تخونات. انا لو كنت امير المؤمنين والله تنحطك نعيط عليك للمحكمة المعلم وما نتعاطقش معاك. خصك تعطيني اجوبه. انت يا حررتي المحروقات وما حرصتيش على تفعيل الاليات لحماية المستهلك، والله ما نتعاتق معاك. وراه هادي السي عبد الاله بن كيران ضروري تخرج وتقول لينا علاش ما درتيش هادي. خلي سبيل قدام الله، واني ناصح لك امين والله العلي العظيم وانا صايم. والله راه ما بقى لك والو على القبر السي عبد الاله، رد البال، راه كتبان لي الشيخوخة بدات، وحتى حنا راه بدات، حنا في المقتبل الثالث. راه كيقول لك معتدل امتي 60 او بين 62، انا عندي 53 عام وداخل على 54 عام، والله اني افكر في القبر. فلذلك انتهج هذا الكلام، اريد ان القى الله بكلمه حق، ورغم ان راه فيها مضايقات والناس يسبوا لنا الوالدين ديالنا وكذا، ولكن والله ان هذا الذي اريد ان القى به الله كلمة حق لا فيها لا نفاق ولا موالاة لأي حد، موالاة الله سبحانه وتعالى وحق الشعوب. فأنت والله لقد أسأت. والسي عبد الإله بن كيران وتا هذيك السيدة اللي حكات لي القصة، والله أنت ما راجل وما تكلفتي بهذيك 30 درهم ديال هذيك السيدة. والسي عبد الإله بن كيران الله يرحم لك الوالدين، إلا كنت أنت فقير وسقرمت لهذه الدرجة صيفط لي الاسم ديالها على الخاص، والله العلي العظيم وانا اتكفل بها قدام الله سبحانه وتعالى، وربي شاهد وانا صايم. يلا باش نسدوا هذا القوس، والله يرحم لك الوالدين. هذوك البخوش وهذوك الجراثيم والذباب الالكتروني ما يدخلش زعما كاين ويحاول يتهجم على عبد الاله بن كيران وياخذ هاتف على صفحتي، راه غادي نجري عليكم وغندير لكم قطع، لان كيبقى هو الشخصية احسن شخصية دازت في التاريخ السياسي ديال المغرب، لكن اساء فنحن نقومه باش غنكونوا واضحين. نعم، الحق يعلى ولا يعلى عليه، وهذه هي اخلاق العبد الضعيف. وكما قلت البارحة على حزب العدالة والتنمية الذي اتعاطف مع الناس الاشراف فيه، بحال بوانو، بحال ماء العينين، بحال فتاتي، بحال هاد الناس، هاد الرجال هادو لابد لهم ان يتبرأوا من الاخرين. الاخرين راه باعوا الماش، راه تقبوا الورقه. الله يرحم لكم الوالدين، فإن فعلتم هذا فإننا والله العلي العظيم سنبقى معكم، لأننا نتعاطف مع الفلسفة والفكرة والمدرسة. وإن لم تفعلوا هذا ووالله العلي العظيم، قسما بالله العلي العظيم لأكون عليكم شر القوم، قسما بالله في الانتخابات، كما رفعت شأنكم في الانتخابات الماضية. ووالله العلي العظيم لن أبقي جهدا إلا وضربتكم ضربة الحق. لان الحق يعلو ولا يعلى عليه، باش نكونوا واضحين، ياك؟ اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله. هذه رسالة السي عبد الاله بن كيران، خذها حطها في ودنك، واننا مسائلوك امام الله سبحانه وتعالى، لماذا حررت اثمان المحروقات ولم تحرص على حقوق المستهلكين؟ ها يلا، السلام عليكم ورحمة الله. وكلها ديها معاك وصوم بها اليوم. انا راه قلتها باش نخلي سبيلي، اللهم اني صائم.